تعالوا بسرعه عشان انا فرحانه قوي. عايزه اقول لكم انا فرحانه ليه. يلا نتجمع كده عشان اقول لكم سبب انبساطي بجد. اللهم لك الحمد والشكر يا رب. يلا نتجمع كده وبعد كده ايه اقول لكم على سبب فرحتي قوي النهارده. بصوا، هو في حاجتين مفرحيني قوي. اولهم الحلقه انا كنت مبسوطه بيها جدا، والحمد لله رد الفعل بتاعها حلو قوي قوي قوي. ما كنتش متخيله ان هو يكون بالشكل ده. كنت عاملاها وانا مبسوطه، كنت عاملاها بحب. فالحاجه اللي بتطلع بحب بتوصل بحب. فعلشان كده الحلقه النهارده وصلت لناس كتير وحبوها، علشان انا فعلا كنت عاملاها بحب. هابي فالنتين، كل سنه وانتم طيبين، كل سنه وانتم دايما متجمعين بحبايبكم، دايما ملمومين بيهم، دايما مسنودين بيهم. ربنا يا رب ما يبعد عنكم حبايبكم ابدا يا رب، اللهم امين. ده كان اول حاجه مفرحاني النهارده. حبايبنا بقوا يتجمعوا، واقول لكم على الخبر التاني او الحاجه التانيه اللي مفرحاني قوي، والسبب الرئيسي والسبب الاساسي اللي خلتني اعمل اللايف ده. فرحتي النهارده بسبب حاجه اسمها ام عدنان. ام عدنان من محافظه اسيوط. هقول لكم دلوقتي هي ليه سبب فرحتي. انا فرحانه بسبب مكالمتها ليا، وفرحانه بسبب كلامها، وفرحانه لها قوي. فنتجمع كده عشان اعرفكم قصه الحاجه ام عدنان من اسيوط. وان السبب الاساسي ان انا ارجع واقول واكد على حته ان احنا كلنا اسباب لبعض. احنا كلنا اسباب لبعض، والواحد لما بيكون سبب في حاجه والحاجه دي يعني حد بيشكره عليها، فبيبقى فرحان قوي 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 قوي. ما تتخيلوش الفرحه بتبقى قد ايه، ما تتخيلوش الفرحه بتبقى عامله ازاي. انا اصلا يعني كنت مبسوطه من الحلقه، ما كنتش ناويه ان انا اعمل لايفات النهارده ولا اعمل اي حاجه، بس زي ما انتم شايفين كده لبست الزعبوط بتاعي وقلت لا، مجرد ما عرفت قلت لا لازم اطلع افرحكم معايا. هي يعتبر لايف فرحه ولايف اطمئنان ولايف شكر ربنا. اللهم لك الحمد والشكر يا رب. فنتجمع كده واقول لكم الحاجه ام عدنان كلمتني وكان ايه سبب سعادتي بمكالمتها. حبايبي ما نحرمش منكم ابدا، كل سنه وانتم طيبين يا رب، ودايما متجمعين مع حبايبكم. تسلمي لي يا ام يمنى، ما نحرمش منك. نبيله الله يسعد قلبك، تسلمي لي. بشكركم على ردود فعلكم عن الحلقه بتاعت النهارده، تسلموا لي. في حاجه تاني مفرحاني لسه عارفاها من شويه، او لسه معموله من شويه، ان امي ربنا يديها الصحه ويشفيها ويعافيها يا رب، من ساعه ما عملت العمليه لسه فكت الدرنقه بتاعتها النهارده. فده كمان حاجه مفرحاني. فهو اليوم النهارده اللهم لك الحمد والشكر، اللهم لك الحمد والشكر، اللهم لك الحمد والشكر يا رب، من اوله لحد نهايته اهو ربنا يعني جابر بخاطري فيه، الحمد لله. تعالوا بقى احكي لكم قصه الحاجه ام عدنان. طيب، الحاجه ام عدنان ست عندها فوق 76 سنه. بقالها سنتين بتلف كتير على دكاتره بسبب ظهرها. في حاجه في ظهرها، في العمود الفقري في ظهرها، بتخليها ان هي ما تقومش تتحرك من مكانها، لدرجه ان هي بقت حركتها ضعيفه قوي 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 وتكاد معدومه. ولما بتكون رايحه في مكان او رايحه في مشوار او الكلام ده كله، وحتى وصلت ان هي جوه البيت نفسه بدات تتحرك على كرسي متحرك، حركتها بقت معدومه، وهي مش عايزه تبقى حمله على اولادها او مراتات ولادها او الكلام ده كله. انتوا عارفين الستات الكبار الصعايده بالاخص بيبقى الموضوع متاخد على كرامتهم قوي، ان لا انا ما احبش حد يشيلني ويحطني، انا افضل واقفه على رجليا لحد ربنا ما ياخد امانته، ربنا يديها الصحه والعافيه يا رب. الامل دخل لها من بعد فضل ربنا، يعني لما مرات ابنها شافت اللايف اللي انا عملته عن دكتور محمد جابر.
ناس كتير ما تعرفش مين هو دكتور محمد جابر، بس دكتور محمد جابر ده دكتور اخصائي في المخ والاعصاب والعمود الفقري. كان ليا معاه حوار وليا معاه موضوع، والحمد لله اللهم لك الحمد والشكر، من كرم ربنا عليا الموضوع اتحل وما بقاش عندي تعب زي الاول ولا الكلام ده كله. كل اللي اقدر اقوله عليه ان هو دكتور محمد جابر اخصائي مخ واعصاب وعمود فقري، غير عندنا وغير عند ام عدنان بالاخص مفهوم عمليات العمود الفقري. يعني ايه غير مفهوم العمليات عند ام عدنان او ليه؟ هي كانت رايحه له لما مرات ابنها شافت اللايف، نزلت من اسيوط لحد القاهره، هو ليه عياده في الفيوم وليه عياده في المهندسين، نزلت من اسيوط لحد القاهره علشان تكشف عنه. ثقه في ربنا الاول، ومش هقول ثقه في 100% في كلامي، تمام، بس هو ثقه في ربنا 100%. ان هي مرات ابنها قالت لها ايه؟ لعل وعسى يمكن في الشفاء. احنا لفينا على دكاتره كتير وانت خايفه اصلا تخشي تعملي عمليه. الحاجه ام عدنان حاطه في دماغها 100% ان هي لو دخلت تعمل عمليه مش هتطلع منها، بعد الشر عليها، ربنا يديها الصحه والعافيه يا رب، وتفضل بصحتها وعافيتها لاخر يوم في الدنيا. فده كان اعتقادها. فلما مرات ابنها قالت لها لعل وعسى يجعل في وشه القبول ويجعل في وشه الشفاء، قالت لها طب ماشي. بس وده كان اول الخيط، ده كان اول الخيط. اتصلوا بالدكتور في الرقم اللي انا كنت بنزله، وراحوا له، وما قالتلوش ان هي جايه من اللايف اللي عندي، تمام، بس هي قالت له كلمه واحده بس: انا جايه لك ومتعشمه في ربنا فيك خير. ده الكلام ده على لسان ام عدنان نفسها، هي اللي حكيلي. انا دكتور محمد لحد دلوقتي ما اعرفش عنه اي حاجه، ولا كلمني ولا قال اي حاجه، تمام. هو من بعد ما عمل لها العمليه وقامت بعد يومين بتمشي على رجليها بفضل ربنا طبعا، ثم هو بدات تقول له ان هي عرفته هو عن طريقي. فحته ان انت يبقى عندك امل في ربنا قوي وعندك ثقه جامده قوي في ربنا، ان انت رايح مكان ومش عارف ايه اللي هيحصل لك فيه، بس بترمي حمولك على الله وتوكلك على الله وتقول لا انا هروح وربنا اللي عايزه هيكون. قعدت اكتر من 2 ما بتتحركش، وبمجرد سبب لايف، وهو سبب ربنا دايما بيجعلنا اسباب لبعض، وان انت تكون سبب في ان حد يحصل له حاجه كويسه، دي بتبقى حاجه كويسه قوي من عند ربنا، قوي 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 قوي. راحت كلمت معاه، قالت له حكايتها وقصتها وتاريخ المرض بتاعها. كان عندها رهبه 100% ان هي تخش اوضه العمليات. قال لها ايه؟ هي الموضوع بين الدكتور والمريض في الاول وفي الاخر بتبقى عباره عن راحه نفسيه. كل اللي قاله لها دكتور محمد جابر، والكلام ده انا عرفته منها هي مش من دكتور محمد، كل اللي قاله لها قال لها انا مش هعمل، ما فيش عمليات، ده انت مش محتاجه اصلا عمليات، انت كل اللي محتاجاه هعمل منظار بس على العمود الفقري، يعني هبص اشوف الدنيا فيها، مش اكتر من كده. مع الاتفاق مع اولادها ان هي دخلت العمليات، بس هي داخله ومطمنه خالص ومرتاحه نفسيا جدا لكلام الدكتور ان الموضوع ازاي مش محتاجه عمليه اساسا، ودخلت عملت العمليه. ساعة زمن بفضل ربنا ثم بفضل دكتور محمد جابر كانت طالعه من العمليات. وكل دوت اعتقادها ان هي محجوزه في المستشفى بعد العمليه لمده 2 يوم على انها عشان المنظار. ما بقى يعني ما بدأش يعرفوها ان هي عامله عمليه الا بعد ما قامت مشيت على رجلها بعدها ب2 يوم، ماشيه على رجليها. انتوا عارفين يعني ايه قعدت 2 سنين بتمشي على كرسي بعجل وبتتشال وبتتحط، وبعد ساعه في عمليات ويومين في المستشفى قامت مشيت على رجليها بفضل ربنا؟ انتوا عارفين الفرحه اللي هي فيها عامله ازاي؟ انتوا عارفين الاحساس ده بيبقى عامل ازاي؟ فانا من جوايا انا كان قلبي طاير من الفرحه. مش كده بس، اللي مفرحني ان مش هي قامت مشيت على رجلها وبس، ربنا يا رب يشفيها ويعافيها ويديها الصحه والعافيه. اللي مفرحني اكتر ان هي
بعد ما هو اصلا متفق مع اولادها على ثمن العمليه والكلام ده كله، تمام. بعد ما عرف بعد العمليه وقامت وقالت له على فكره انا عرفتك عن طريق الشيف نونه، ما كنتش مصدقه والكلام ده كله، حكيت له القصه من اولها واخرها. كان متفق معاهم على مبلغ معين، وهو كان شايف ان الدنيا يا يا لا. يعني ايه يا لا يا لا؟ يعني يا يقدروا يدفعوا الفلوس ديت او ما يدفعوش. عن لسان ام عدنان، مش عن لسان دكتور محمد، ان هي عرفت بعد كده ان ابنها قال له طب ربنا يسهل وهتصرف في الفلوس والكلام ده كله. لما عرف الحاله الماديه بتاعتهم، الله يبارك له الله يبارك له الله يبارك له، راح منزل لهم 50% من ثمن العمليه. انتوا متخيلين ربنا لما بيكون عايز حاجه ويقول لها كن فيكون بيسهل الدنيا ازاي؟ انتوا فاهمين اللي انا عايزه اوصله؟ فاهمين الرساله من اللايف اللي انا عاملاه؟ فاهمين سبب فرحتي ايه باللي حاصل؟ ولا اعرفها ولا تعرفني. مرات ابنها شافت اللايف، بقالها 2 سنين ما بتتحركش الا على كرسي وبتتشال وبتتحط. مرات ابنها قالت لها لعل وعسى يبقى في وش القبول. اتنقلوا من اسيوط لحد القاهره، عندها رهبه وخوف من العمليات، والدكتور طمنها وقال لها ان هي مش عمليه عشان تطمن ان هي تدخل تعملها. ابنه قال له هتصرف في الفلوس وهستلف بس امي تمشي على رجلها تاني، ولما عرف الظروف نزل العمليه ل50%. دخلت العمليه ساعه وبعدها بيومين كانت ماشيه على رجلها ومش محتاجه للكرسي. اتصلت النهارده بيا بعد وصولها اسيوط بالسلامه. دكتور محمد لحد دلوقتي ما كلمنيش. تدابير ربنا، كل اللي حاصل ده تدابير ربنا. كل اللي حاصل ده ان ربنا يجعلني سبب ان انا يوصل لها اللايف بتاعي عن طريق حد، وهي تسافر وتروح وتيجي، جايه من اسيوط للقاهره على كرسي بعجل، راجعه من القاهره لاسيوط بفضل ربنا ثم العبد لله اللي كانت سبب في وصولها لدكتور محمد على رجليها. فاللهم لك الحمد والشكر. فانا فرحه الدنيا النهارده عندي بطريقه مش قادره اقول لكم. سبحان الله، يقول للشيء كن فيكون. صح والله العظيم انا لسه قايله كده. فكلنا اسباب لبعض، كلنا اسباب لبعض. ممكن لعل وعسى اللايف اللي احنا شغالينه ده دلوقتي وانا بتكلم فيه حد يوصل لدكتور محمد وتكون حالته صعبه، او حالته ان هو سواء ماديا او مرضيا فاقد فيها الامل. لعل وعسى يرفع سماعه التليفون على الدكتور، احجز لي كشف انا جاي لك. لعل وعسى هم الدكاتره بره مكبرين له الموضوع قوي، ولما يروح لدكتور محمد يلاقي الموضوع مش محتاج حاجه. لعل وعسى هو فاكر ان الموضوع عمليه كبيره وراقده ومروح ومجي وممكن ما يخرجش منها لا قدر الله بعد الشر، مجرد ما يروح يعملها عند دكتور محمد ساعتين ويروح خارج ماشي على رجله. كلنا اسباب، كلنا اسباب لبعض. اللهم لك الحمد والشكر يا رب. اللهم اجعلنا دايما اسباب لغيرنا في ان احنا نقدر لهم حاجه. اللهم اجعلنا دايما اسباب لغيرنا في ان يوصلوا لحاجه هم عايزينها. انا فرحانه ومبسوطه. حاضر يا زينب، يعني هخلص اللايف واحط لكم رقم دكتور محمد. حاضر. هو ليه عيادتين، عياده في الفيوم وعياده في المهندسين، وليه طبعا كذا مستشفى بيعمل فيهم العمليات بتاعته، فعنايا الاثنين. حاضر. عايزه اي حد يروح لدكتور محمد، انا عارفه ان هو بعد اللايف ده هلاقيه بيتصل بيا ويقول لي انت عملتي ايه، زي المره اللي فاتت. انا ما كنتش قايله له ومعرفاه ان انا هعمل فيديو شكر ليه. ما عرفش ان انا عملت حاجه الا لما لقى الناس بتتصل بيه وتقول له احنا جايين من طرف نونا، احنا شفنا اللايف بتاع نونا. اتصل بيا، ايه يا شيف في ايه، انت ايه اللي عملتيه؟ قلت له انت ربنا جعلك سبب في الارض علشان تخدم الناس، وانا ربنا جعلني سبب في الارض علشان اعرف الناس بيك. فكلنا اسباب لبعض. فتخيلوا لما حد يتصل بيكوا ويبقى فرحان قوي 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 قوي، والفرحه يعني حاسه بعد الشر عليها ان قلبها هيطلع من جواها بسبب فرحتها،
ان هي ما كانتش بتمشي وبتتنقل على كرسي بقالها سنتين يا ناس. انتوا متخيلين سنتين تبقى قاعده على السرير وبيشيلوا بيحطوا فيها وبتتحرك على كرسي؟ ومجرد ان هي حد من عندها مرات ابنها تشوف اللايف وتروح وتيجي. الموضوع كله ما كملش 10 ايام. 10 ايام ب10 مراحل مروح ومجي وكشف وعمليه وخروج على رجليها بعد ما كانت على كرسي 10 ايام. بسبب فضل ربنا عليا انا في الاول ان انا اكون سبب في حاجه زي كده. الحمد لله على سلامتك يا ام عدنان، وربنا يا رب يتم شفاكي على خير، والف الف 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 مليون شكر ليك يا دكتور محمد على ان ربنا جعلك دايما سبب ان انت تبقى ما هو العلم ده مش ببلاش، وربنا ما ادكش علمه برضه علشان ان انت ما تستفادش بيه، او علشان ان احنا ما نستفادش بيه. فيا رب ربنا يجعلنا سبب للخير للناس دايما يا رب يا رب يا رب. بشكرك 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 يا دكتور محمد، لو قعدت من هنا لسنين قدام اشكرك على وقوفك جنب ناس فعلا محتاجين الوقفه بتاعتك دي. انا مش هكفيك ومش هوفيك حقك. شخصيه من الشخصيات المحترمه، دكتور من الدكاتره اللي يعتبر مثالي يحتذى بيه، سواء في الاخلاق او في الطيبه او ان هو بشوش. بيحافظ على نفسيه المريض جدا جدا جدا. ممكن تدخلي له نفسيتك دي متدمره، مجرد ما يقعد يتكلم معاكي ويحكي معاكي وفي ايه وعندك ايه، تلاقي الكومه والكتله والهم اللي على قلبك ما بقتش موجوده. ما تعرفيش ازاي، هو حاجه من عند ربنا. انت تقعدي معاه داخلاله هموم الدنيا على دماغك. عندي عمليه وعندي ظهري وعندي عمودي الفقري وعندي مجرد ما بتقعدي عليه تحسي ان يعني شفتي اما بتيجي تركبي بازل، هو بيركب البازل، بيحط القطع مكانها وبيكمل لك الصوره وبيحلها. هو ده اللي انا شفته في دكتور محمد. الف مليون شكر ليك يا دكتور محمد كابر. هسيب لكم رقم تليفونه، واي حد يروح له، واي حد يبقى ليه قصه معاه، او اي حد راح له وكان الموضوع بالنسبه له كبير، او دكتور محمد بفضل ربنا حله له، اتمنى ان انتوا تبعتوا لي على رسائل الصفحه، عشان بجد انا ببقى مبسوطه جدا لما بيجي لي حاجه زي دي او بكون سبب في حاجه زي دي. ربنا يا رب يكرمكم الخير كله. عينيا حاضر، عينيا هحط لكم الرقم وهحط لكم العنوان. حاضر يخلص اللايف واحطه لكم واثبته لكم في اول الكومنتات. ربنا يبارك فيكي سهام سرور، ربنا يبارك فيكي عشان انت بتخدمي الناس، ربنا يجعلنا خدامين الناس دايما. ام محمود ينفع في غضروف الرقبه، بس انا عملت العمليه وما خفتش من 2014. اسالي، انا هسيب لك رقم التليفون واسالي. في ربنا يديك الصحه، في ناس بتترعب مجرد ما تسمع كلمه عمليه بتترعب. فربنا يشفيكي ويعافيكي يا رب. جاسمين دكتور محمد تخصص مخ واعصاب وعمود فقري. عينيا الاثنين حاضر يا ام محمد، هسيب لك تليفون. عينيا الاثنين حاضر، عينيا الاثنين يا ام محمود، عينيا حاضر والله. يخلص اللايف واحط لكم رقمه وتليفونه. حاضر عينيا الاثنين. الف مليون مبروك يا ام عدنان. انا مش عايزه اطول عليكم في اللايف، بس انا مبسوطه جدا جدا جدا، فكان لازم اطلع. ما كنتش عايزه اليوم ينتهي الا لما اكون قايله لكم. انا ما كنتش حاطه في دماغي ان انا هعمل لايف واقول لكم لبست الزعبوط بتاعي، وقلت لا والله لا اطلع افرح الناس معايا بسبب فرحتي اللي انا فرحاها بام عدنان. الحمد لله على سلامتك يا ام عدنان، وما تشوفيش شر ابدا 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 يا رب. ربنا يديك الصحه ويديك العافيه ويرزقك الخير كله. دي دعوتي لام عدنان. وتسلمي لي على دعواتك الحلوه يا رب يا رب يا رب، يجعلها ربنا من حدي ومن نصيبي الدعوات اللي انت دعيتيها لي النهارده. دي اهم حاجه عندي في الدنيا. ربنا يبارك، يا ربنا يخليكي بناتي سر ساعتي. تسلمي لي يا رب، اللهم امين. الف مليون شكر ليك يا دكتور محمد، الف مليون شكر لربنا، والف مليون شكر لربنا، والف مليون شكر لربنا ان هو دايما جابر بخاطري، لما يعني الدعاوي اللي انا خدتها من ام عدنان النهارده دي بسبب ان انا كنت سبب في حاجه، دي كده جبر خاطر ليا. اللهم لك الحمد والشكر، اللهم لك الحمد والشكر. بحبكم قوي في الله. احلى فالنتين في الدنيا النهارده، ان الخبر جالي بتاع ام عدنان ده. بحبكم جدا. ربنا
يسعد قلوبكم دايما ويكبر خاطركم زي ما بيكبر خاطرك كده، ويكبر خاطركم بالناس الحلوه اللي تزيد دايما في حياتكم، زي ما ربنا مبارك فيكم وجعلكم سند ليا دايما. بحبكم في الله. باي. هسيب لكم رقم الدكتور وعنوانه في الكومنتات. اوعوا تنسوا حلقه بكره. انا بقول اهو، حلقه العظمه بتاعت النهارده دي اوعوا تنسيكوا حلقه بكره. حلقه بكره في منتهى الجمال، فيها وصفات حلوه جدا علشان تريحكم من حته ايه هنطبخ ايه النهارده. بعدنا الساعه 10 الصبح، وربنا يبارك لي فيكم. هنزل لكم رقم حاضر حالا والله، يا ريتين عينيا الاثنين حاضر. تصبحوا على خير. باي.